الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن. أنت الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق ووعدك الحق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أعظم شرائع دينك، وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس، وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس به التباس. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. أنت الأول فليس بعدك شيء فلك الحمد، وأنت الآخر، أنت الأول فليس قبلك شيء فلك الحمد، وأنت الآخر فليس بعدك شيء فلك الحمد. أنت الظاهر فليس فوقك شيء فلك الحمد، وأنت الباطن فليس دونك شيء فلك الحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا ختم القرآن، اللهم تقبل منا قراءة القرآن، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا عند قراءة القرآن من المقبولين. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من المقبولين. اللهم أسكننا به الظلل وادفع به عنا النقم، وأسبغ علينا به من النعم، واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين، وعند البلاء من الصابرين، وعند النعماء من الشاكرين. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه. اللهم اجعله شفيعا لنا لا علينا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم انقلنا بالقرآن الكريم من الشقاء إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن الذل إلى العجز، ومن الفقر إلى الغنى، ومن البدعة إلى السنة، ومن الشرك إلى التوحيد والإخلاص، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخير كلها يا رب العالمين. اللهم
اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب قريب الدعوات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم اختم لنا بالتوحيد والإيمان. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وتوفنا وأنت راض عنا يا كريم. وتوفنا وأنت راض عنا يا كريم. وتوفنا وأنت راض عنا يا كريم. اللهم يسر حسابنا. اللهم يسر حسابنا ويمن كتابنا وثقل ميزاننا وثقل ميزاننا واغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم يا جابر كل كسير ويا ميسر كل عسير يا من له العسير يسير. حاجتنا إليك كثير وأنت به عليم وخبير. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفثته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت أحق من ذكر وأفضل من سئل وأجود من أعطاك. لا شريك لك ولا ند لك والفرد لا ند لك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. أقرب شهيد أدنى حفيظ حلت دون النفوس أخذت بالنواصي وكتبت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. وأنت الله لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد لم يلد ولم يولد. نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من خزي النار. اللهم أجرنا من كل عمل يقربنا إلى النار. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك
بك من فتنة القبر وعذاب القبر. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه، وأوله وآخره، وظاهره وباطنه، والدرجات العلى من الجنة، والدرجات العلى من الجنة، والدرجات العلى من الجنة، والدرجات العلى من الجنة. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارحم المستضعفين من المؤمنين في فلسطين. اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين في فلسطين. اللهم انصر المؤمنين في فلسطين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في فلسطين. اللهم سدد رميهم. اللهم وحد صفوفهم. اللهم اجمع كلمتهم. اللهم ارفع رايتهم، وثبت أقدامهم، وحقق غايتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم. ونعوذ بك اللهم أن يغتالوا من تحتهم. اللهم لا تجعلهم من الغافلين. اللهم إنا نسألك لهم النصر على الأعداء، والصبر على البلاء، والمغفرة للشهداء. اللهم كن لهم عونا ومعينا، وحافظا ونصيرا، ومؤيدا وظهيرا.
اللهم انصرهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. اللهم قوهم وانصرهم، اللهم قوهم وانصرهم. اللهم هم جياع فأطعمهم، اللهم هم عراة فاكسهم، اللهم هم مظلومون فانصرهم. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود. اللهم اهزم اليهود وأعوانهم، اللهم زلزل اليهود وأعوانهم. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم بأسك. اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين، اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم مزق جمعهم وشتت شملهم وفرق بنيانهم واجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأسرفوا في الطغيان. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود، اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم رحمتك نرجو، اللهم إنك ترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، ولا يخفى عليك شيء من أمورنا، ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، ولا من بابك محرومين، ولا من بابك مطرودين، ولا من رحمتك محرومين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم عظيم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو عظيم كريم حليم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك تتفضل على عبادك في آخر ليلة من رمضان بعتق رقابهم من النار. اللهم فأعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأقاربنا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا
إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.